دكتور مهاب كان خريج السيام برضو، لكن زي ما احنا قلنا هي في 4 دول: اسبانيا وايطاليا وفرنسا واليونان. فان شاء الله دكتور مهاب هيكلمنا على الجزء الخاص باليونان والبرامج اللي موجودة هناك، وبرضو هنفهم منه اكتر. السلام عليكم. شكرا عمار على دكتور عمار على المقدمة. ولحظة. آه. النت عندي بس هوت سبوت، فمش عارف كده سامعني ولا؟ سامعينك دكتور مهاب. تمام، كويس جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده احنا بنتكلم على منحة سيام والمعاهد المتخصصة في الزراعة والبحر الأبيض المتوسط. هنقول على المميزات والعيوب عشان حابين الواقعية. هي منحة كومبيتيتيف جدا، يعني آه، ممكن في البداية مثلا نسبة القبول عالية جدا للناس اللي عايزة تعمل شيفت كارير، أو الناس اللي عايزة عندها شغف في نقطة معينة. لو شافوا هم الموضوع ده في الابلكيشن بتاعتك بياخدوه في عين الاعتبار. بمعنى كان في ناس من زمايلنا كانت طب بيطري، وكانوا هورتيكالتشر جيناتكس بايوتكنولوجي. فممكن حد يسأل هم طب بيطري ايه اللي وداهم الاتجاه ده، بس هم كانوا حابين البلان جيناتكس عامة. وبرضه بنقطة المعرفة بالمنحة، وإن كل دولة ليها زي كوتا معينة. كان في زميل من بلد معينة كان طب بيطري، لأن ما فيش عدد معين بيقبل مقدم من الدولة دي. فده على نقطة إن المعرفة بالمنحة مش عالي. تمام. حابب برضو أشير السكرين، وأنا هنا إن شاء الله هتكلم على منحة سيام خانيا في اليونان. اوكي. هي مدينة رئيسية في كريت، جزيرة كريت. جزيرة كريت في اليونان. فده شكل المدينة من فوق، فحاجة يعني. البروجرامز اللي موجودة في بيزنس وايكونومي، فود كواليتي، هي اكتر في الكيمستري هو النت لو عندك والناتشورال. معلق انت ممكن تقفل الكاميرا وتكتفي بس بالشير، يعني تمام. لتحسين بس الجودة شوية. ممكن يكون ده افضل فعلا. فهما يعتبر 5 programs، 4 برامج، 5 برامج: البيزنس والايكونومي والفود كواليتي اند كيمستري، جيو انفورماتكس، وهورتيكالتشر جيناتكس اند بايوتكنولوجي، سستينبل اجريكلتشر، الزراعه المستدامه. دي تفاصيل المكان والعنوان وازاي تتواصل معاهم والتليفون والكلام ده كله، لكن احنا خلينا مهتمين هنا بالبرامج. انا كنت فاتحهم هنا قريب. البيزنس اند ايكونومي ده السكيدول او الكورسات اللي هم بياخدوها، ما بيبقاش فيه تغيير كبير قوي من سنه لسنه، لكن ممكن وارد ان يحصل تغيير. فدي الكورسات المهتم بالبيزنس والايكونومي بتاع اجريكلتشر بيزنسز مثلا، ولا شركات الزراعه، ولا او عامه الايكونومكس عامه، او البيزنس عامه. دي نقطه تانية. يعني في ناس مش بس بعد ما بتتخرج بتشتغل في مجال الزراعه بس، لان هي الكورسات مثلا الابلكيشن في الزراعه، لكن هي بشكل عام ابليكابل او
يتم تطبيقها في اي مجال تاني عامه، او البيزنس ان جنرال والايكونومي ان جنرال. تاني برنامج الفود كواليتي والكيمستري. دول اكتر بيشتغلوا على الفود كواليتي للفروت فيجيتابلز، للعسل، لكل انواع الفود يعني عامه. دي برضو الكورسات بالكريدتس. تمام. جيو انفورماتكس، انفيرمنتال مانجمنت، دي اللي هو زي الجي اي اس والريموت سensing وايمجينج وكل الابلكيشن بتاعت الانفورميشن سيستم يعني عامه في مجال الزراعه وفي مجال الانفايرمنت او في مجال البيئه يعني. هنلاحظ ان كله فيه اكستندد السي، ده اللي هي الاطروحه اللي قال عليها دكتور عرابي. فالمغزى من الكلام ان كلهم فيهم نسبه عاليه من التشابه والتطابق في سيستم الدراسه وفي المنحه ذات نفسها. sustainable agriculture برضو دي الانترودكشن والكورسات الموجوده كلها، وهم بيشتغلوا اكتر في الكروب مانجمنت والفيرتلايزرز والبايو كنترول والكنترول عامه، البيستسايدز كنترول والفيروسز والكلام ده كله، بلانت باثولوجي. اخر برنامج وهو البرنامج اللي الحمد لله تم التخرج منه، هورتيكالتشر جيناتكس بايوتكنولوجي. كورسات والمديولز والمواعيد، حتى بالمواعيد من امتى المديول ده، بس طبعا بتختلف من كل سنه لسنه. بس دي الكورسات يعني عامه بشكل عام. ازاي تقدم على المنحه؟ انت كل ما بتفتح برنامج اصلا، كل ما تفتح مثلا قسم معين انت مهتم بيه، بتلاقي هنا لو الابلكيشن مفتوحه هتلاقيهم حاطين هنا اللينك للتقديم، بس هو بيقول لك الاونلاين ابلكيشن للسنه دي خلاص تم اغلاقها، وخلاص يعتبر اصلا احنا بدانا السنه. فبنتكلم من شهر 3 لشهر 6 الابلكيشن للسنه الجايه ده الوقت المتوقع انها يعملوا لها شير فيه او ينشروها فيها باذن الله. ده بشكل عام على سيستم الدراسه. والاوراق المطلوبه هنا في الابلكيشن لما تكون مفتوحه هي نفس الاوراق، بمعنى السي في، الموتيفيشن ليتر او الكفر ليتر. لو انت درست في جامعه القاهره او في جامعه معينه، او الجامعه دي تقدر تديك ورقه ان دراستك كانت بالانجليزي، الورقه دي بتفيد. لو معاك شهاده انجليزي بتفيد، ايا كان السكور. انت كده كده سوري، كده هتمتحن انجليزي تويفل اي تي بي. ايه تاني؟ الترانسكريبت بتاعتك بالدرجات، الشهادات الشهاده بالانجليزي، الريكومنديشن ليتر، خطاب التوصيه من الدكاتره اللي انت اشتغلت معاهم. لو في اي اوراق تانية حابب ان انت تقدمها وحاسس انها هتفيد، زي مثلا حضرت انترنشيب معينه، حضرت تدريب معين، او حتى الثيس بتاعتك اللي انت اتخرجت بيها، اللي هي رساله التخرج في البكالوريوس بتاعتك. ده بشكل عام هي واسئله الانترفيو هي نفس النظام. انت يعني تعرف نفسك بالانجليزي وليه حابب تروح، او ايه الدوافع بتاعتك، او ايه اهتمامك والكلام ده كله. نرجع لنقطه ان ممكن حد حابب يدرس مثلا البلان جيناتكس وهو كان او يدرس بايوتكنولوجي وهو ما كانش بايوتكنولوجي. ده وارد جدا ان هو يحصل، بس هيكونوا محتاجين يشوفوا الموتيفيشن ليتر بتاعتك والريكومنديشن ودرجاتك عامه بشكل عام. وده وارد انه يحصل. كان في طلبه كتير الباك جراوند بتاعتها مش بايوتكنولوجي ولا جيناتكس، ومع ذلك راح. ده بشكل عام. لكن التجربه الشخصيه والحياتيه مثلا
انت اللي ادرى بيها، بمعنى ان التجارب الشخصيه مش بالضروره انها ت- تتم بشكل بنفس الشكل. يعني لو مثلا حد راح المكان ده ونجح مثلا بطريقه معينه، مش شرط نجاحك هيكون بنفس الطريقه، او مش شرط لا قدر الله مثلا الاخفاق يكون بنفس الطريقه. بس انت بتعرف تجارب الاخرين عشان ما تقعش في نفس الاخطاء وما تكررش نفس الاخطاء، لكن تجربتك هتظل هي التجربه الفريده. بمعنى وارد تروح السنه دي تلاقي مثلا النظام اتغير جدا. وارد، بمعنى او بمثال بسيط، انا سنتي ما كانتش لسه بدات الكورونا. انا اتخرجت يعني السنه الثانيه بالنسبه لي كانت بدايه الكورونا. فكانت الناس بتاعت سنه اولى اللي هي بتحضر الكورسات في سنه اولى وسنه ثانيه نفس النظام برضو بتاع باري. لو ما كانش ده ما كنتش وضحت ده. بتعمل يعني سنه دراسه، سنه الكورسات دي كلها في سنه، تمام كده. والسنه الثانيه بتشتغل على مشروع تخرجك في اللاب، او لو انت ايكونومكس بتشتغل داتا ساينس، او بتشتغل اللي انت بتشتغله في السنه الثانيه. مفيش كورسات بقى خلاص. اللي حصل ان سنه كورونا النظام بقى كل الكورسات دي اونلاين، بس الناس كانت موجوده هناك لكن الكورسات كانت اونلاين. فده مش بالشرط، مش بالضروره يكون هو نفس النظام. فالحاجات دي كلها اتغيرت بشكل معين، المواعيد اتغيرت، طريقه الامتحان اتغيرت، الكلام ده كله اتغير. نقطه تانية حابب اقول عنها، السنه الثانيه والسنه الاولى تحديدها عن الافريج. بمعنى سنه اولى مثلا الكورسات دي احنا كنا عددنا 14. السبعه اللي فوق الافريج بيكملوا السنه الثانيه، والسبعه اللي تحت الافريج، تحت المعدل المعدل المتوسط بتاع الدفعه. اللي تحت المتوسط بتاع الدفعه للاسف بياخدوا الدبلوم او بياخدوا شهاده بالكورسات دي بس ودرجاتهم فيها. اللي فوق المتوسط بيكملوا للسنه الثانيه وياخدوا الماجستير بتاعهم باذن الله. فنقطه ان هي كومباتيتيف ولا مش كومباتيتيف وفيها منافسه ولا ما فيهاش منافسه، هي فيها منافسه. لكن المنافسه الحقيقيه هي افضل انها تكون بينك وبين نفسك. بمعنى كويس، انا عارف ان الكورسات دي عندي، انا ما بنافسش مع غيري اكتر من انا بنافس مع نفسي. بمعنى البايوكيمستري مثلا اول كورس ما جبتش درجه كويسه، يبقى تاني كورس محتاج اركز واذاكر، تالت كورس كده، مش بص على التانيين درجاتهم عامله ازاي والكلام ده كله. لان للاسف النظام التنافسي ده بيجبرك ان انت تعمل كده. بس لو انت عملت كده مش هيكون افضل حل ليك او افضل حاجه تعملها من وجهه نظري. النقطة التانية برضه حابب أقول عنها امتحان الإنجليزي. نرجع لنقطة الإنجليزي. زي ما دكتور عرابي قال، لو الإنجليش بتاعك مش كويس إن أنت تحضر محاضرة وتفهمها أو تفهم جزء كبير منها، يبقى أنت محتاج تتدرب الأول، أو على الأقل تقوي نقطة الإنجليزي عندك، حتى لو مش هتمتحن أو حتى لو مش هتاخد شهادة، لأن أنت كده كده هتمتحن هناك. فزي برضه ما دكتور عمار قال، انا كنت خريج زراعه جامعه القاهره، بايوتكنولوجي انجليزي. انا امتحان الانجليزي اللي هناك ما عديتوش غير من المره الثالثه. ده مش لسبب ان الامتحان صعب، انا مش عايز اخوف حد، لكن الامتحان انت بتمتحنه مع الكورسات. يعني الكورسات دي كلها عندك، وانت معاك ميعاد الامتحان مثلا ممكن يحددوه هنا او يحددوه في اجازه راس السنه او في اجازه الربيع. فانت بتذاكر الامتحان، بتذاكر المواد وبتذاكر برضو الانجليزي، تمام كده. وامتحان الانجليزي هي ضغطة امتحان بس، لكن يعني في ناس بتعديه من اول مره عادي جدا. وانا لو ركزت مثلا كان ممكن اعديه جدا عادي. لكن الموضوع هو كله مع الامتحان والاولويات والاهتمامات والكلام ده كله ممكن تبقى معضله. لكن لو انت مش يعني، كان معانا ناس عدت امتحان الانجليزي
لكن كانت دراساتهم بالفرنش مثلا، كانت دراساتهم بالفرنساوي. زي دول شمال افريقيا اللي احنا المفروض منهم يعني شمال افريقيا برضه. فكانت الكورسات كلها واخدينها، بس المصطلحات بدل ما كانت بالانجليزي كانت بالفرنساوي. فهم كانوا بيترجموا وياخدوا وقت في الترجمه اكتر ما ياخدوا وقت ان هم يذاكروا. فتخيل وعدوا امتحان الانجليزي من اول مره. تخيل بقى انت مثلا يعني مستواك في الانجليزي ما يساعدكش مثلا. هتتعب، هتتعب جامد، والموضوع هيبقى صعب عليك، وهي منافسه زي ما احنا قلنا. مش معنى كده ان انت ما تحاولش او ما تروحش او ما تعملش الموضوع ده. لا، انت استعد وحط في بالك ان انت محتاج تقوي نفسك في الانجليزي حتى لو ما فيش شهاده مطلوبه. لان برضو آه، ميخ، انستيتيوت ميخ من اصعب المعاهد بتاعت سيام. في ايه؟ مش عارف انا ممكن اقول ده وممكن نخليه الاسئله، بس انا هقولها بشكل بسيط وفي الاسئله ممكن نقول في التفصيل. المنحه هي المفروض المفروض كلها واحده. 1000 يورو اعتقد. من سيام، المنحه بتيجي من سيام. فيعتبر 1000 يورو او حاجه زي كده للفرد بتاع الطالب في سنه اولى. لكن انت ال1000 دي كلها المعهد بياخدها، وانت عندك اوضه سكن، هي اوضه متواضعه. عندك اكل، ساعات بيبقى كويس، ساعات بيبقى جميل جدا، وساعات بيبقى مش كويس ما يتاكلش. فانت محتاج تطبخ مثلا او تشتري اكل من بره. تمام. في ناس بتنظف الاوضه والكلام ده كله جميل، لكن هي الاوضه اصلا كده كده متواضعه وصغيره، يعني مفيش مشكله. آه، ايه تاني؟ المهم ان في الاخر من ال1000 يورو دول انت بتاخد 40 يورو. فحط في بالك برضه ان انت بتاخد 40 يورو، وما بتاخدهمش في الشهر، انت بتاخد كل 3 شهور مع بعض عشان يبقى الكم 120 يورو في 3 شهور. تمام. فال 120 في ال3 شهور دول انت محتاج تصرف منهم، وما بتاخدهمش الا لو عديت امتحان الانجليزي اللي احنا اتكلمنا عنه. امتحان الانجليزي عندك فرصتين. الفرصه الاولى ان انت تجيب 6، اللي هي ما يعادل 6 في الايلتس، اللي هي سهله. لكن عشان تكمل السنه الثانيه محتاج 6.5. تمام. فانت ممكن تمتحن الامتحان الاول عشان تجيب 6 كويس، فتبدا تاخد فلوسك. لو انت ما جبتش الستة، ما بتاخدش فلوسك، بيفضلوا مأجلينها لك لحد ما تجيب الستة او الستة ونص، يعني على حسب ما تجيب. لو جبت 6.5 من اول مرة، ده افضل حل. يعني انا كان بالنسبة لي ال6.5 هي اللي جبتها من المرة الثالثة، لكن الستة دي كانت من اول مرة. تمام. آه... ايه تاني حابب اقول عنه؟ آه... ده بشكل عام يعني. آه... مميزات وعيوب ممكن نسيبها للاسئله يعني. حاجه اخيره. آه، دي التجربه بشكل واقعي، يعني مش بشكل ولا انا بجمل الصوره ولا بحاول اقول ان الحياه صعبه والحياه سودة يعني. لان انا هنا مش بعمل حاجه انا بالعكس، انا عايز الناس تستفيد، وعايز الناس لما تروح هناك ما تقعش في اخطاء الناس اللي سبقتهم، وما تصادفش مشاكل زي اللي احنا صادفناها او حد تاني صادفها. ولو صادفوها يبقوا عارفين من الاول هم رايحين عشان ايه، وحاطين في بالهم او في دماغهم الهدف اللي هم رايحين عشانه. بمعنى الموتيفيشن او الحاجه الاخيره انا حابب اقولها، ان معظم الناس اللي اتخرجت من سيام ده انا اعتقد سيام عامه بشكل عام بيروح اماكن يكملوا، واللي عايز يكمل اكاديميك بيروح جامعه معينه يعني، او المكان اللي هو عايزه. بالنسبه لي انا الدفعه بتاعتي او ما كان ماجستير، كنا 14 واحد، سبعه ما كملوش يعني، خدوا الدبلومه، وسبعه خدوا وسته خدوا الماجستير. السته بما فيهم كلهم يعني يعتبر مكملين اكاديميك في ماكس بلانك وفي المانيا، وفي في المانيا، ف وفي بلجيكا.
بالنسبه للايكونومكس، ناس راحت كندا، ونقطه الجنرال انها بيكا. دلوقتي شغالين ايكونومي بزنس مانجمنت، دي دكتوراه عاديه جدا، مش شرط زراعه بس. صدفه الناس من خريج تكنولوجي شغالين كانسر دلوقتي، بس انت برضو مش رايح حاطط بالك ده، انت في معهد زراعي برضه عشان تبقى واخد بالك. آه، فانا مش عايز اطول اكتر من كده، وممكن نروح للاسئله بقى. تمام. هو جزاك الله خيرا دكتور مهاب. بس كان في حد بيسأل هو بيدفع 1000 يورو عشان هو ما فهمش جزء ال 1000 يورو ده اللي أنا فاهمه منك، إن المفروض المنحة بتديك 1000 يورو، لكن اللي بيحصل في اليونان إن المنحة بتاخد ال 1000 يورو دي، أو المعهد بياخد ال 1000 يورو، لكن بيوصل لك منهم بعد ما بيديك سكن طبعا وأكل، بيديك منهم 40 يورو فقط كل شهر. مظبوط كده؟ تمام، ده مظبوط. هي لكن المنحه على اللي على الورق او اللي بيجي من سيام الهيد كوارتر في باريس، ان كل واحد ليه، هم بياخدوا منهم ال 550 في الشهر، او هم عندهم الحسبه بتاعتهم للدراسه، تمام كده، وبياخدوا منها 650 للاوضه، ولا مش عارف حاجه زي كده. وفي الاخر بعد الحسبه دي بيطلع لك انت بوكيت ماني، او بتاخد انت في ايدك، او بتاخد مصروف شهري، خلينا نقوله مصروف شهري 40 يورو، بس بتاخدهم على 3 شهور، يعني بيجمعوهم كل 3 شهور ويدوهم لك. يعني انت قصدك هو مختلفة شوية عن النظام. يعني في فرنسا مثلا النظام اللي فهمناه بيوصل لك في الاخر كام 200 يورو. نظام مثلا في ايطاليا في باري بيوصل لك تقريبا 140 او 170 يورو في الشهر. لكن تقريبا هم اقلهم هي منحة اليونان، بيخصموا كتير جدا وبيوصل لك في الاخر 40 يورو. فهي اداريا مختلفة تماما، او مختلفة شويتين عن باقي افرع السيام. مظبوط كده؟ ده حقيقي، مظبوط جدا، مظبوط جدا، هو ده تمام. ده ايوه. تمام. كان حد تاني كان بيسأل بيقول لك في الهورتيكالشر اند باي تكنولوجي، هل الدراسة كلها مثلا، انا شايف من ضمن الكورسات سيل بيولوجي وكده، الكورسات دي مركزة اكتر على البلانت طبعا، لكن ولا ان جنرال؟ لا، هم في جنرال، وهي معظمها كلها بلاند، يعني برضه عشان تبقى واخد بالك، هي معظمها بلاند او فاندمنتال بيزكس ساينس بايو. ف يعني هنا دي كلها جنرال، يعني في ابلكيشنز تمام. بلانت وفي ابلكيشن عاديه جدا. لكن نبدا مثلا هنا ابلايد جينetics، مثلا مولكيولار بريدنج بنتكلم على البلانت بريدنج، ما بنتكلمش على مثلا انيمال بريدنج ولا حاجه تانية. احنا بنتكلم هنا مولكيولار بريدنج، هو بلانت بريدنج. والمحاضر اصلا من اسبانيا، من معهد اعتقد ان هو ليه علاقه بسيام زراجوزا، تمام. للبلانت بريدنج يعني. ده معرفه. تمام. وهنا برضه كان بنتكلم على الجينيتك ستاديز كلها للبلانت. ابرودوبسيس ده واضحه ان هي الابرودوبسيس. هورتيكالشر بايوتكنولوجي بنتكلم على البلانت تاني. ف الاكسبكتيشن بتاعت انا ممكن اروح واكمل ميديكال او الكلام ده كله، هي حظوظ والتجارب. زي ما قلت، التجربه الشخصيه انت مش ممكن ده من وجهه نظري مش ممكن تحققها بشكل مطابق. بس في ناس بعد ما خلصت الكورسات دي اتجهت بايو ميديكال، واتجهت كانسر بيولوجي، سيل بيولوجي، على حسب يعني، على حسب التكنيكس اللي انت انت اشتغلتها، وعلى وقدرك حسب، يعني. مش على حسب شغفك وقدرك ومعرفتك والابلكيشن اللي هتقدم عليها بعد كده. لو هم شافوا ان الكورسات دي تمام، تقدر تبقى ابليكابل، او تقدر تطبقها في المشروع بتاعهم، او تقدر تمام. تطبقها في المجال بتاعهم. كان في حد بيسأل، هو سمعك انك انت نجحت هناك في امتحان الانجليزي من ثالث مرة، فهل انت بتاخده اكتر من مرة؟ وهل بيكلفك على حسابك ولا بيبقى على حسابهم عدد الامتحانات دي؟ ده سؤال جميل جدا. هو انت ليك مرتين فور فري، والمره الثالثه على حسابك ب بكام 50 تقريبا؟ ب 50 يورو. تمام. ايه اللي يحصل لو حد ما نجحش في الامتحان؟ دي نقطه برضو كويس. انا بالنسبه لي كانت الستة ونص هي اللي ما جبتهاش من المره الاولى. الستة ونص دي محتاجها عشان تكمل السنه الثانيه. السنه الاولى هم كافيين ان انت تاخد 6، تجيب 6 في اول امتحان او تاني امتحان، ليك فرصتين، او حتى تالت امتحان.
الحد الادنى خلينا نقول لان انت تاخد الشهاده بتاعت سنه اولى ان انت تجيب 6. تمام كده. تمام. آه لو جبت عشان تاخد برضو منحه برضو، يعني انت برضو الستة دي متوقف عليها ان انت تاخد الشهاده بتاعت سنه اولى وتاخد فلوسك و... وتكمل. ما يروحكش بمعنى ان صدفه ان الناس مثلا الانجليش بتاعهم او الانجليزي بتاعهم حتى في الكورسات مش ساعفهم. يعني حتى انت ممكن عادي ممكن ت... يعني تلاقي صعوبات في امتحان الانجليزي ذات نفسه، لكن انت كورساتك في الكورسات تمام والدرجات كويسه، هما بياخدوا ده في عين الاعتبار. لكن لو انت ضايع في الكورسات وضايع ومش عارف تجيب الدرجه 6 او 6 ونص في الامتحان، ساعات بياخدوا القرار ان خلاص ينهوا المنحه وتروح او ترجع بلدك. ده في اسوأ آه، الاحوال يعني. يعني ممكن في ناس ممكن لو انت ما نجحتش ممكن يرجعك بلدك، مظبوط كده بس ما تكملش. لو انت الانجليزي بتاعك رحت هناك وظهر وواضح ليهم ان انت مش قادر تجيب حتى في الكورسات ولا حتى تعدي امتحان الانجليزي. فتاني عشان يكون الكلام واضح، انا اسف لو دخلتكم مواضيع كتيره، لكن السته انت محتاج عشان تاخد شهاده بتاعت سنه اولى 6 ونص عشان تكمل سنه تانيه. لو صدفه ان انت ما جبتش 6 ونص وخلصت سنه اولى كورساتك ان انت فوق الافريج، فوق المتوسط، والمفروض تيجي ناجح يعني وتيجي للسنه الثانيه، بيدوك اوبشن ان انت تروح بلدك وتمتحن الامتحان وتبعت لهم الشهاده، ومعاك معاك زي سنه مهله تجيب الامتحان وترجع تاني تاخد الماجستير بتاعك. تمام تمام. كده. بس ملخص او حاجه ملحوظه اخيره بس عشان نخش على اسبانيا. اللي حد كان بيسال في ان هل في بروجرام خاص بالفود او بالعلوم الاغذيه، في خانيا او في السيام الجزء بتاع اليونان في برنامج للماجستير في برنامج العلوم الاغذيه. الحاجة الأخيرة والملحوظة اللي دكتور مهاب قالها، زي ما في مميزات في الجزء بتاع اليونان في إن في ناس قدرت تاخد دكتوراه بعد كده من ماكس بلانك أو من ألمانيا، أو ناس راحت بلجيكا، في برضو جزء تاني كان برضو بيظهروا إن الجانب الإداري مش أقوى حاجة مقارنة بباقي الفروع. إن في ناس حصل عندها مشاكل سواء خاصة بالإنجليزي سواء خاصة بإن هي ممكن تحصل على المبلغ بتاعها، للمبلغ ضعيف 40 يورو. طبعا مع عين الاعتبار ان اليونان الحياه فيها ارخص شويه، لكن ال 40 يورو هم اقل مقارنه بباقي الكورسات يعني. وطبعا بتتطلب امتحان انجليزي، ده مش موجود مثلا على سبيل المثال في اسبانيا. فهي ليها ظروف اداريه خاصه شويه، ممكن تكون اكثرهم او اقلهم اكثرهم قصدي تعقيدا شويه مقارنة بالباقي، وأقلهم من حيث المنحة أو البوكيت ماني أو مصروف إيدك يعني. كان في حد بيسأل إيه أنواع الأسئلة، هو ده امتحان أعتقد امتحان آيلتس زي الانترناشونال، صح كده؟ هو زيه امتحان بالظبط آيلتس. يعني. هو يعني لو امتحان دخلت على النت وبحثت عن امتحان الآيلتس أعتقد زيه بالظبط، صح كده؟ بالظبط. هو ايلتس اي تي بي. نقطه ثانيه انا ما نوهتش عنها، ان هم في زي دكتوره بتاعت الانجليزي بتاخد زي ديمونستريشن او بتعمل اول شهر زي تدريب على ازاي تحل الامتحان. هي ما بتعملش تدريب انجليزي، هي مدرسه او خلينا نقول دكتوره انجليزي، لكن هي بتساعدك تتعرف على الامتحان وتحل وتديك ماتيريال تحل بيها امتحانات تجريبيه وتساعدك. والموضوع ده كله لو انت عندك سؤال رحت لها المكتب بتساعدك، كانت من الناس المحترمه الكويسه. آه، فانت مش هتروح برضو من الدار للنار، انت هتروح هيبقى عندك فرصه ان انت تتدرب على الامتحان، والامتحان هو يعتبر ايلتس عادي جدا بكل الشكل بتاعه يعني، او الاستراكشر بتاعه. تمام. متشكرين جدا. كده أعتقد لو في حد عنده سؤال تاني ممكن يكتبه، لكن احنا كده حاليا خلصنا الجزء بتاع اليونان.